اللهم صل على سيدنا محمد بحر أنوارك ومعدن أسرارك ولسان حجتك وعروس مملكتك وإمام حضراتك وطراز ملكك وخزائن رحمتك وطريق شريعتك المتلذذ بتوحيدك سانع الوجود وسبب في كل موجود عيني أعيان خلقك المتقدم من نور ضيائك صلاة تدوم بدوامك وتبقى ببقائك لا منتهى وتبقى ببقائك لا منتهى لها دون علمك صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا يا رب العالمين صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا.